السلام عليكم صحاب التور جايدز. النهارده هنزور المتحف المصري. اعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه ودوسوا على الجرس عشان تبقوا معانا في كل زيارات لفها تحبها. ويلا بينا نبدا. القصه بدات لما جت الحمله الفرنسيه مصر سنه 1798 واتنشرت مجلدات كتيره ورا بعض من كتاب وصف مصر اللي خلى فيه اهتمام عالمي بمصر واثارها. فبدأ القناص الأجانب الموجودين في مصر يجمعوا الآثار ويبعتوها للمدن الرئيسية في أوروبا، وانتشرت تجارة الآثار وبقت موضة وهدية مألوفة في أوروبا في القرن التسعتاشر، بالذات التوابيت الفرعونية. بس في الوقت ده المصريين ما كانوش فاهمين ليه الأوروبيين مهتمين بشوية حجارة مدفونة في أرضهم، بس كانوا بيروحوا ينقبوا عن الآثار في المعابد والمقابر عشان الشائعات اللي انتشرت إن في كنوز مخفية في الأماكن دي. بس لما محمد علي باشا جه وحكم مصر طلع مرسوم بيمنع تصدير الآثار المصرية والتجارة فيها، وخلى الإمام بيك وزير المعارف وقتها يعمل بيان شامل للمناطق الأثرية، وكمان عمل مبنى بجنينة الأزبكية خلاها دار لحفظ الآثار وكان الأول من نوعه في مصر. بس للأسف الآثار اللي كانت فيه كانت بتروح كهدايا لأوروبا لحد ما مجموعة الآثار اللي فيه قلت جدا واتنقلت لقاعة عرض صغيرة بقلعة صلاح الدين. ولما كان واحد من أفراد العيلة المالكة في النمسا وهو الأرشيدوك ماكسيميليان في القاهرة وزار قلعة صلاح الدين أعجب بالمجموعة الأثرية فاداها له والي مصر عباس باشا كهدية، واتنقلت لفيينا عشان تنتهي الآثار اللي جمعتها الدولة، لحد ما جه علي المصريات أرسلت له الحكومة الفرنسية للبحث عن بعض الآثار والمخطوطات وارسلها لمتحف اللوفر، وكان اسمه أوجست مارت. قدر يكتشف مدخل السرابي من مجموعة من الآثار ووقع في حب مصر، وقدر يقنع الخديوي سعيد بإنشاء مصلحة الآثار علشان يقلل من تجارتها، وعينه الخديوي كأول رئيس ليها، وبدأ يدور على الآثار وعمل لها مخزن على النيل بجلاء لحد ما تم اكتشاف كنز الملكة إياح حتب. فتحمس الخديوي إنه يحول المخزن لمتحف سنة 1863 وتسمى دار الآثار القديمة أو الأنتيكا خانة، وده أول متحف للآثار المصرية في مصر. وبعدها حصل فيضان للنيل سنة 1878 غطى قاعات المتحف بالمية وضاعت قطع أثرية مهمة، وبقى الفيضان خطر بيهدد المتحف. كمان المتحف كان مليان على آخره بالآثار ومفيش مكان لعرض آثار تاني، ولما كانوا بيلاقوا آثار جديدة بيحطوها في مراكب وبتتساب في النيل فترات طويلة. فحاول مارت وبعده مسبيرو وغيرهم ينقلوا المتحف لمكان أكبر يكون بعيد عن النيل ودائم لحفظ الآثار. وسنة 1891 اتنقل المتحف بشكل مؤقت لقصر الجيزة الخاص بالخديوي إسماعيل واللي كان أعجوبة زمانه، واتسمى متحف قصر الجيزة. ولما الحكومة بدأت تحول جنان القصر لحديقة حيوان سنة 1874 صدر قرار بإنشاء متحف جديد يكون أساسي لعرض الآثار، واختاروا المنطقة الشمالية لميدان التحرير، واتعملت مسابقة تنافس فيها 73 شخص لاختيار تصميم المتحف، واختاروا تصميم المهندس المعماري الفرنسي مارسيل دورنان. فاتبنى المتحف على طراز العمارة الكلاسيكية اليونانية وتصميم القاعات الداخلية على طراز الفن المصري القديم، واحتفل بوضع حجر الأساس سنة 1897 في حضور الخديوي عباس حلمي الثاني. وبعد كده بدأ المهندس الإيطالي أليساندرو بارازانتي المسؤول عن المتحف ينقل المجموعة الأثرية من قصر الجيزة للمتحف الجديد، واستخدم في نقل الآثار 5000 عربية خشب، والآثار الضخمة اتنقلت على قطرين رايح جاي حوالي 19 مرة بين الجيزة وقصر النيل. واتنقل كمان ضريح مارت لحديقة المتحف زي ما طلب في وصيته اللي قال فيها إنه عايز يدفن في المتحف مع الآثار اللي قضى وقت طويل من حياته يجمع فيها. وأخيرا سنة 1902 افتتح متحف رسميا باسم المتحف المصري عشان يبقى واحد من أهم متاحف العالم، وأول متحف في العالم معمول عشان يكون متحف مش مبنى اتحول لمتحف، واستعملت فيه أحدث طرق البناء ووسائل العرض الحديثة في الفترة دي. والمتحف بيتكون من دورين وبيضم أكتر من 100 ألف قطعة أثرية، من ضمنها أعظم مجموعة أثرية في العالم بتعبر عن كل مراحل التاريخ المصري، معروضة في الدور الأول بأسلوب عرض معتمد على ترتيب القاعات تدريجيا حسب التسلسل التاريخي، والدور التاني بيطرد فيه الخبايا الجنائزية المكتشفة ومجموعة من الآثار حسب موضوعاتها. واتحطت التماثيل الضخمة في الدور الأرضي لأسباب معمارية، وفي كمان مكتبة بتضم أكتر من 50,000 كتاب ومجلد من أندر الكتب في تخصص الآثار المصرية القديمة واليونانية والرومانية وغيرها، ده غير مجموعة نادرة من الخرايط واللوح والصور، ومركز ثقافي وملحق إداري تجاري على الجانب الغربي للمتحف. ومبنى المتحف اتسجل كمبنى أثري سنة 1983 باعتبار إنه قمة معمارية فريدة من نوعها. بس لسه القصة مخلصتش، لأن قرب افتتاح المتحف المصري الكبير جنب أهرامات الجيزة عشان يكون أكبر متحف في العالم للآثار، مع استمرار عمل المتحف المصري بالتحرير المرة دي لكن بضغط أقل. ونصيحة مني روح المتحف المصري لأنه مش مجرد آثار معروضة وخلاص، أنت فعلا هتنبهر جوه وهتقضي يوم مش هتنساه طول حياتك. وبكده خلصت زيارتنا وقصة النهاردة. لو عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك وتشترك في القناة لأن ده فعلا بيساعد، ودوس على الجرس عشان يجيلك إشعار بالفيديوهات الجاية، وقول المكان اللي نفسك نتكلم عنه تحت في التعليقات. كان معاك محمد أنور زي ايجيبشن جايد في سلسلة لفات حبها وشعارنا أحلم في المكان قصته. سلام عليكم.